شباب، عندي ليكوا خبر تحفة. ما تقولش طلبت اوردر من ماك ده مقاطعة يا استاذة. اللي بيجري فيكي ده مستحيل يكون انزيمات، ده اكيد دم بشري. لا كده كتير بقى بصراحة. قول بسرعة بقى، انا لما بتوتر بحبس سوائل وممكن اطرشق في اي لحظة. الخبر هو الف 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 مبروك، المدام حامل. انت بتقول ايه؟ معذور، الخبر عمل له حموضة. لا اتعودوا بقى، عشان من دلوقتي هنتعرض لضغط هتخلي انزيماتنا يطلع للحجاب الحاجز. شباب، حد فاكر انا كنت بنام ازاي؟ انا احمر، وانا لما بفلتر في شركة مية مش هفلتر ده كله. وانا كان مزاجي انام، دلوقتي بقيت مسؤول عن تصفية هرمونات وادوية. سيبوني ساكت. انا شايل كتير ومعبي. هانت يا شباب، هانت. لازم نبقى رياضيين اكتر من كده، وبعدين مش اول ولا اخر مرة يعني. ايه ده؟ وربنا منع، يا رب ما يطلع اللي في دماغي. لا لا، هو اللي في دماغك. منك لله يا شيخ، منك لله. انت مش لسه عامل من شويه؟ والله منك لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من رحم برنامج كابتن العلوم، حيث تولد هنا الأفكار لتنتشر في كل بقاع الأرض فيتحقق العقل. خلاص بقى أبو الكباتن ما تنجزنا. معاك حق يا صديقي المشاهد، أنا شايف إن إحنا نبدأ الحلقة. عايزك ترجع معايا بالذاكرة لورا، ورا كمان. أيوه حضن عليك. بس نحن الآن في العصور القديمة في زيارة للمصريين القدماء، حيث خوفه ما زال تحت الإنشاء وأبو الهول لسه مناخيره سليمة، حيث الرحم صديقي المشاهد مش مجرد سكن بيضم الأطفال ويحتويهم ويحافظ عليهم من شرور العالم الخارجي، بل كان جزء من روح الطفل نفسه زي ما هنشوف دلوقتي. لو هتبص يمينك صديقي المشاهد، تحديدا عند الراجل اللي بيتجلد هناك ده، عشان مش راضي يشيل حجر وزنه طن ويطلع بيه 146 متر، مانيش عارف بصراحه يعني الموظفين مالهم بيتدلعوا كده ليه. هتلاقي هناك في موكب مهيب، بس ده مش تنصيب حاكم ولا ده احتفالا بمولود جديد، ده موكب مخصوص للمشيمه الملكيه. ايوه، عقبال عندك الملكه خلفت وده موكب المشيمه بتاعتها. تخيل معايا ان الموكب ده كله للمشيمه، ما بالك ابن الملكه نفسه لما بيتولد بيتعمل له ايه؟ هيتعمل له اسبوع في سقاره ويوزعوا ورديات كده مكتوب عليها فصيله الدم سكر شربات، والمهنه دكتوراه في خفه الدم. اما محل الاقامه فعند بابا وماما. طبعا حبيبي من مواليد 2010 بعيد عنك انت الحوار ده خالص، انت لما اتولدت احنا عملنا لك بارتي في المالديف ووزعنا سكنات بابجي. اما في العهد القديم من الانجيل فالرحم عباره عن صندوق بيحمل روح الملك، وعند القدماء المصريين فالرحم بتحمل جزء من روح المولود نفسه اللي مش هتخرج وتعود لجسم الطفل ده عشان روحه تبدا تكتمل غير لو المشيمه نفسها اتعاملت بطريقه تليق بيها. عشان كده يا صديقي المشاهد، ما زالت بعض قرى الريفيه في مصر بتمتلك عاده معينه، وهي ان لما الطفل بيتولد المشيمه لازم تتشال وتدفن في البحر او في مكان يليق بيها، والا بصراحه مش عارف والا ايه، بس بما ان كله بيدلو بدلوي فممكن تضيف اللي انت عايزه، والا الواد مثلا هيكبر عنده حول او هيموت في حادثه موتوسيكل او هيطلع مناخيره كبيره. صديقي المشاهد، لو قررت ان انت تربي حيوان ثدي من ما بين 4000 نوع من انواع الثدييات المشيميه، هتلاحظ ان الحيوان بتاعك لما بيخلف بيبدا ان هو ياكل المشيمه بتاعته. لو هتسالني بياكلها ليه، اقول لك انا ايش عرفني. اما بقى لو سالت الطب فبرضه هيقول لك ما اعرفش، ولكن من الوارد ان الحيوان بيعمل كده عشان يداري اي اثار عن عمليه الولاده عن الحيوانات المفترسه. ولكن ماذا لو قلت لك ان في ستات عايشين معانا على الارض بياكلوا المشيمه بتاعتهم بعد الولاده؟ طبعا هتقول لي ايه الكلام اللي انت بتقوله ده ابو الكباتن؟ هقول لك صبرا عليا، بس هو انا هجيب لك حاجه من كيسي؟ كله بالمصادر. هستسمحك بس لو ما فيهاش قله ذوق ممكن نطلع قدام كمان شويه. لا يعني عايزين نطلع قدام شويه، عايزين نرجع الحاضر بتاعنا تاني. الممثله الامريكيه جاني جونز صرحت ان هي بعد الولاده جففت المشيمه بتاعتها وكلتها، وهي معتقده حسب ثقافتها ان ده هيحسن صحتها وترجع تاني عندها حيويه وطاقه. مش عارف، ما سمعتش عن حاجه اسمها قهوه قبل كده مثلا؟ شايف على وجه صديقي المشاهد نظره استغراب، ومعاك حق برضه بصراحه، على الرغم ان المتخصصين في اوروبا اتنبح صوتهم وهم بيقولوا للناس ان اكل المشيمه ملهاش اي فوائد، بل العكس ممكن يكون ضار وكارثي. الا ان الى يومك هذا مازال كتير جدا من الامريكان معتقدين ان المشيمه حاجه ممكن تتاكل عادي. عندك لاعب كمال الاجسام ايرون كورتس، لما مراته خلفت له بنت بدل ما يحمد ربنا ويشكر ربنا كل المشيمه بتاعتها. فمن الواضح صديقي المشاهد ان رحم المراه على مر التاريخ كان محل جدل وخزعبلات علميه، بدايه من العصور الوسطى تحديدا ابوقراط اللي كان معتقد ان الجنين بيتغذى على دم الحيض، ووصولا لسقراط اللي كان مؤيده في الكلام ده. حضرتك احنا بنتكلم عن اتنين بيصنفوا ان هم اعظم اطباء في التاريخ. العالم يا سيدي فضل مصدق العته ده لحد القرن ال 19 مع ظهور الميكروسكوب وبدايه فهمنا للانسجه المشيميه، الى ان عم الحاج كيف مور عالم الاجنه قال لك والله الكلام ده مش حقيقي،
ده ابو الكباتن يعني، هو انت كنت بتشتغلني يعني ولا ايه؟ ما تهدى شويه يا صديقي المشاهد عشان تفهم. اهدى. الراجل بس قال لك بما اننا اكتشفنا مراحل تكون الجنين في القرن ال19 الا ان القران سبقنا من 1400 سنه، لما اشار لمراحل تكون الجنين في الرحم بدقه متناهيه، بالرغم ان في الوقت ده لا كان في ميكروسكوبات ولا كان في حاجه اسمها علم الاجنه، ده حتى ان ما ورد في القران الكريم عن مراحل تكون الجنين لا يمكن ان يستند لمعلومات متوفره في القرن السابع، اذ لم يكن هذا العلم متوفرا انذاك، فهذا يشير الى مصدر الهي للمعلومات. ايوه بقى، دس سم في العسل دس. صديقي المشاهد تقريبا في سوء تفاهم، تاني شعر اقرط وعنده تسدي، انما انا بقدم لك عسل منزوع السم. طيب نهايته يعني انت دلوقتي بهدلتنا معاك شويه، رجعنا لما قبل الميلاد 3000 سنه، وشويه طلعنا ما بعد الميلاد ب 2000 سنه، ولسه لحد الان ما قلتلناش ايه هي المشيمه دي اصلا. ورجانا يا استاذ اتكلم من منظور علمي. معاك حق صديقي المشاهد. خليني اقول لك ان بعد اول 7 ل 10 ايام من تخصيب البويضه وبدايه خلق حضرتك، بتبدا شويه خلايا ماشيه تتكون لحد ما تكتمل، وبتكون معلقه فين؟ في جدار الرحم. وتقريبا بعد 12 اسبوع من الحمل تبدا المشيمه ان هي تكون هرمونات خلال فتره الحمل زي اللاكتوجين والاستروجين والبروجسترون، وبمجرد ما المشيمه بتبدا تتولى المهمه دي تبدا بقى الانثى تتخلص من اعراض كانت بتعاني منها زي الاستفراغ والدوخه والتعب العام. ومع اقتراب موعد الولاده تبدا المشيمه في ان هي تنفذ اخر مهام ليها قبل ما تنفضك للحياه، الا وهي ان هي بتبدا تمرر لك اجسام مضاده، والاجسام المضاده دي بتفضل مكمله معاك الشهور الاولى في الحياه، تحميك وتعزز مناعتك، ان انت نازل عالم مليان عوادم سيارات وتلوث بيئي وعمالقه اسمهم بابا وماما هيفضلوا يبوسوا في حضرتك وهم مش مدركين خطر البوس ده عليك قد ايه. تخيل المشيمه صديق مشاهد عامله حسابها على خالك اللي ماشي بشهاده معامله الاطفال واللي ما بيبطلش يبوس فيك ده. خليني اقول لك صديقي الجنين ان المشيمه ممكن تتكون في اي مكان في الرحم. الدنيا براح وربنا موسع علينا، نضايق على نفسنا ليه؟ يعني ممكن المشيمه تكون على الجدار الخلفي للرحم، وممكن تتكون على الجدار الامامي للرحم، وممكن تتكون في الجزء العلوي من الرحم ودي اسمها المشيمه القاعديه، وممكن كمان تتكون على الجدار الايمن او الجدار الايسر للرحم. يا عم بقول لك الدنيا براح، وده بيتحدد بناء على مكان البويضه نفسها في الرحم، يعني مطرح ما تحط البويضه مطرح ما هتتكون المشيمه. والمشيمه دي صديقي مكونه من انسجه وشرايين صغيره جدا بتوصل الدم والاكسجين والعناصر الغذائيه من الام للجنين. شايفك صديقي المشاهد على وشك سؤال محروق تساله، الا وهو الفضلات بتاعتك وانت جنين كانت بتروح فين؟ احب اقول لك ان ده سؤال وجيه. احب اقول لك صديقي المشاهد ان المشيمه مش بس بتغذي حضرتك من الام، لا، دي كمان بتاخد من حضرتك فضلاتك بثاني اكسيد كربونك وتديها للام وهي تصرفها بمعرفتها. ولا فندق 7 نجوم تاكل وتشرب وتنام وتلبي نداء الطبيعه وكل ده ولا انت شايل هم حاجه. برنس صديقي المشاهد. نيجي بقى عن المشيمه بتفرز هرمون لو ما كانش موجود حضرتك كجنين ما كنتش هتثبت في بطن والدتك، وكان زماننا بندور عليك في الصرف الصحي دلوقتي، الا وهو هرمون ال HCG. وده يا سيدي هرمون من الهرمونات اللي بتساعد في تثبيت الحمل وتطور الجنين بشكل طبيعي. اقفش تطور صديقي المشاهد. تطور الجنين في بطن الام مقصود بيه مراحل تكون الجنين الطبيعيه في بطن الام. بلاش تحشر التطور في اي حاجه يا اما. خليني اقول لك ان الحمل عمليه مرهقه جدا على الام فوق ما تتخيل. خليني اقول لك ان طول المشيمه 25 سم بسمك 1 بوصه، اما وزنها فبيوصل ل 16 انصه. 16 انصه؟ هو ابو الكباتن يا الستات متدواجن؟ دواجن وانصه. اسمها انصه يا فالح، يعني تقريبا رطل كامل. تخيل انت انسانه ماشيه وشايله في بطنها رطل كامل، ويا ريتك بتبقى قاعد مؤدب، انت بتبقى عمال تفرك يمين وشمال وتقف وتقعد، ولا انت مريح نفسك ولا انت مريح بني ادم اللي شايلك في بطنها. والله ابو الكباتن الامهات دي طلعت بتتعب قوي يا اخي. صحيح صديقي المشاهد. وخليني اقول لك ان في شويه مشاكل ممكن تواجه الست في فتره الحمل واللي ممكن تؤدي لكوارث. عندك صديقي المشاهد المشيمه المنزعه، ودي حاله المشيمه فيها بتغطي عنق الرحم كله، وده اللي ممكن يسبب نزيف اثناء الولاده او الحمل. في بعض الحالات كمان ممكن المشيمه تنفصل كليا عن الرحم، ويا نهار ازرق صديقي المشاهد، دي ممكن تتسبب في خطر على حياه الام وعلى حياه حضرتك بالاخص، لان لو ده حصل الاكسجين هيتقطع عن حضرتك وبالتالي ممكن ما نشوفكش صديقي المشاهد. وعندك حاجه زي المشيمه الملتصقه، ودي حاله المشيمه فيها بتقفش في جدار الرحم وما بتقدرش تنفصل عنه في وقت الولاده، ودي طبعا بتصعب من عمليه الولاده جدا على الام. واحيانا كمان ضخ الدم للمشيمه ما بيبقاش كفايه، وده هياثر على نمو حضرتك كجنين. ده غير ان احيانا اصلا المشيمه ما بتتكونش بشكل طبيعي، ودي بتتسبب في تاخر نمو الجنين او لا قدر الله اجهاض حضرتك. وزي ما هو واضح فالام بتصبح ماشيه بشخصين في نفس الوقت، فاي اكل بتاكله مش كله جسمها بينتفع بيه، حضرتك بتبقى هفتان واخد كل حاجه اول باول ما شاء الله يعني. ولو الام كانت مدخنه وبتشرب كحوليات فالخطر عليك هنا كبير قوي، لان المواد دي هتنتقل لحضرتك. تخيل تبقى مولود وعامل دماغ خمره وسجاير. هو الجنين بيتكون ازاي في الرحم؟ عاجبني سؤالك صديقي المشاهد، ويدل على انك مذاكر ولديك منطقيه في استيعاب المعلومات. مش فاهم ابو كويتا.
توقعت صديقي المشاهد. خلينا نكمل من فضلك وما تقاطعنيش. على حسب الديلي ميديكال انفو، فبعد ما البويضه بيتم تخصيبها زي ما شرحنا، وفي الشهر الاول من الحمل بيبدا الجنين ان هو ينقسم لشويه خلايا. الخلايا دي بقى اللي هتكون 3 طبقات. اول طبقه الطبقه الداخليه او الاندوديرم، واكيد دي مش محتاجه فقاقه، دي هتبقى مسؤوله عن اعضائك الداخليه، قلبك بقى وكلاويك وفشتك واناصتك. وتاني طبقه الطبقه الوسطى او الميسوديرم، ودي يا سيدي بقى المسؤوله عن تكوين عظمك وعضلاتك. والطبقه الثالثه او الطبقه الخارجيه الاكتوديرم، ودي بقى المسؤوله عن التشطيبات النهائيه زي تكوين الجهاز العصبي والجلد والشعر والطبقه الخارجيه من العين. نحن الان صديقي المشاهد في نهايه الشهر الاول، والف مبروك، الحبل الظهري اللي فيما بعدين هيتكون وهيبقى عمودك الفقري اتكون خلاص. وخلاص احنا داخلين على اعتاب الشهر الثاني، وجمجمه حضرتك بدات تتشكل ما شاء الله. كل دي دماغي، عمودك الفقري بقى والغضاريف والترقوه، وما شاء الله في بتاع 4 براعم صغيره هتكبر فيما بعدين وهتنمو على شكل ذراعين ورجلين. ايه ده، وفي صوابع كمان، ما شاء الله يا راجل، ده احنا كنا فين وبقينا فين. وخلاص فات القليل ما عاد لك كتير، دخلنا الشهر الرابع والمشيمه بدات تمتص الكالسيوم والمعادن وتديها للجنين. بس خدي بالك صديقه المشاهده، لازم يدخل جسمك اقل شيء 1000 مللي جرام من الكالسيوم عشان الواد يكبر وعظمه ينشف كده ويبقى حلو، وانت كمان عظمك ما يتاثرش. خلاص صديقه المشاهده، دخلنا في المرحله الثالثه ودخلنا في الشهر الخامس وفي الشهر السادس. وبالرغم ان الجنين لسه عظمه طري ومش ناشف كده زي خاله كابتن العلوم، الا ان الواد بدا يحرك اطرافه، وبدات ان انت تحس بحركته الخفيفه في الفتره دي. صديقتي المشاهده، ايه اللي انت بتعمليه ده؟ رشادي قوي في استخدام جهاز الموجات فوق الصوتيه ده، وده على فكره مش من كيسي. المعهد الامريكي للموجات فوق الصوتيه في الطب او الاي اي يو ام بيقول لك انك تقعدي كل يوم والتاني تروحي للدكتور ويصور لك الواد وهو سلبوته، ده فعل غير اخلاقي وبينافي اخلاقيات الطب واخلاقيات البرنامج كمان. وده لان في دراسات وجدت ان الجهاز ده هو تحديدا بيسبب مشاكل عند الجنين زي تاخر الكلام وانخفاض وزن البيبي وعسر القراءه وعدم استخدام الايد اليمين في الكتابه. الواد يطلع اشول وكمان عنده تاخر في الكلام، يعني البومه لا قادر يعبر عن الامه ولا حتى عارف يكتبها لك. وعلى ايه ده كله صديقتي المشاهد؟ مش لازم يعني نختار الاسم وهو لسه في الشهر السادس ولا السابع نقعد نجيب له في هدوم كانه وراه برزنتيشن تاني يوم الصبح في مايكروسوفت. شوفي صديقتي المشاهده، اهو الكلام خدنا ودخلنا في الشهر السابع والتاسع في المرحله الاخيره. خلاص الغضاريف بدات ان هي تتحول لعظم، وخلاص احنا في ذروه امتصاص المشيمه للكالسيوم. احنا في الشهر التاسع والواد بقى بيمتص منك 30 جرام كالسيوم في اليوم. ده ما ينفعش تشربي له لبن، ده عايز بقره تتحط في المطبخ كل شويه نخش نستحلب لك كوبايه. ما تقلقيش، هو عظمه لسه طري شويه، وده عشان لما يجي نازل من قناه الولاده ما يتكسرش مننا ويبقى الواد اشول وعنده تاخر كلام ورجليه الاتنين شمال، ده هيطلع يوقدك انت وابوك. شفت صديقتي المشاهده، كل حاجه ماشيه بسيستم ونظام، مفيش فيه غلطه واحد على المليون. حتى ابو الكباتن، هي قناه الولاده دي ترددها كام؟ هو انا مش قلت لك ما تقاطعنيش من شويه؟ مش حصل يعني يا صديقتك المشاهده عادي تقاطع وانا ابن البطه السوداء؟ الست حامل يا بني ادم، لو ما ردتش عليها هتكسر لوكيشن عليا انا وانت. ايه ده صديقتي المشاهده، ما شاء الله الف مبروك. هتسميه ايه قلت لي؟ بيومي. ابو الكباتن، انا رايي ان احنا نقفل الحلقه على كده. والله صديق مشاهد، اول مره تقول حاجه صح من ساعه ما بدانا. ما تنساش بقى اللايك والشير والسبسكرايب وتقول لي رايك في تعليق، حابب نتكلم عن ايه في الحلقه اللي جايه. وانا مالي، خلي صديقتك المشاهده بقى تعلق لك. صديق المشاهد، هو انت رايح فين؟ خد بس هقول لك، انا كنت بهزر والله. طب بص في صندوق الوصف. طب بقول لك، انت اشتركت في القناه؟ طب خلاص تعالى قاطعني. بقول لك